هرهور في المدرسة. لا يسمح بالدخول القطط إلى المدرسة. تسلل هرهور ذات يوم إلى المدرسة. قفز هرهور على الكتب في المكتبة. أكل هرهور الطعام في المطبخ. دخل هرهور إلى غرفة المديرة. هرب هرهور إلى غرفة التمريض. زار هرهور غرفة الصف ولكنه لا يستطيع البقاء في المدرسة. إلى اللقاء يا هرهور. النهاية.